السلام عليكم. معكم مصطفى مسعود. اليوم الحلقة الرابعة راح نحكي عن تمديدات كهربائية المنزلية لإنارة جهازي إنارة من خلال مفتاح واحد. بمعنى آخر راح ننتقل إلى الحالة من الحالة العملية. المعنى في عنا هون مفتاح إنارة أو مفتاحين إنارة، في عندي هون جهاز إنارة واحد جهاز إنارة ثاني. ننتقل مباشرة إلى المخطط. كيفية وصل هذا الأمر؟ هاي عندي المفتاح عبارة عن نقطة واحدة عبارة عن فيها مفتاحين. عرفنا أنه هون عندي الخطوط الرئيسية الكهربائية، الفاز، حماية أرضية وبارد. بوصل أول شيء الفاز إلى من A إلى D، A إلى J أو G، F إلى E. البارد بياخد طريقه مباشرة من الجهازين H إلى أو هو إلى C، و E إلى C أيضا. وبيبقى خط الحماية الأرضي إلى B. بنشوف اختبار تيست برو. إذن أمورنا بالسليم. ننتابع إلى الحالة الثانية أو المخطط الثاني. هاي المخطط الثاني بيظهر لنا كيفية الوصل التيب أو الأشرطة المارة في التيب في الجدار. في عنا اللوحة الرئيسية. من اللوحة الرئيسية دائما تخرج 3 خطوط رئيسية، هي الفاز والبارد والحماية الأرضية. في عنا جهاز إنارة واحد جهاز إنارة اثنين ومفتاحين الإنارة والفاز، عفوا والمآخذ. المآخذ أيضا 3 بنرتاح منها. بالنسبة للخط أو للجهاز الإنارة الأول في عنا كمان 3 خطوط، خط الراجع وليس خط الفاز، خط الراجع من المفتاح وخط البارد وخط الحماية الأرضي. كم خط عندي هون من التيب الأول إلى جهاز الإنارة الأول؟ في عنا الخطوط 3 الرئيسية، إضافة إلى خط الراجع إلى جهاز الإنارة بمر أيضا من هالمفتاح أو من هالجهاز هون. إذا في عندي هون صار 4 خطوط، خط الفاز خط البارد وخط الحماية الأرضي إضافة إلى خط الراجع. هون أيضا المفتاح له خط راجع، عفوا هون جهاز الإنارة أيضا له خط راجع، وبالتالي صار عندي خطي راجع إضافة إلى الخطوط الرئيسية 3، وبالتالي صاروا 5 خطوط. خطي راجع، خط للجهاز الأول للجهاز الإنارة الأول وخط جهاز الإنارة الثاني، وخط الفاز والبارد والحماية الأرضية. في عنا هون اختبار تيست نتأكد شغلنا صح أم لا. برو. إذا الشغل صحيح ونتابع إلى الحالة العملية. هاي الحالة العملية في عنا مآخذ، مفتاحين موجودين بنقطة واحدة. الدوسي قال بدها توزع الخطوط إلى جهاز الإنارة الأول وجهاز الإنارة الثاني. ندخل إلى المخبر العملي. هاي المخبر العملي في عنا اللمبة أوتاج إي الأول، يعني مخرج الإنارة الأول إي، وهون التيب الواصل بين المخرج الأول إلى الدوسة إي، وعنا التيب الواصل من A إلى D، وعنا اللمبة أوتاج دي، يعني عنا الرور أو التيب الواصل من A إلى اللمبة دي، وعنا التيب الواصل من A إلى E. إذا ضغطنا على الدوسة A شفنا شو في موجود فيها. لاحظ أنه خطوط الكهرباء الرئيسية واصلة إلى الدوسة A. شو هي الخطوط اللي بدنا نمددها من الخطوط الرئيسية إلى الخطوط أو إلى الدوسة B اللي هي عبارة عن المفتاحين؟ إذا فتحنا التيب بنلاحظ أنه نحن لازم نمدد 5 خطوط. ليش 5 خطوط؟ خط الفاز لونه بني
وخط البارد لونه أزرق، وخط الحماية الأرضي اللي لونه أصفر مع أخضر. إضافة إلى الخطين الراجعين إلى اللمبتين أو إلى جهازي الإنارة، من كل مفتاح في خط راجع إلى جهاز الإنارة عوضا عن الفاز. تابع للدوسة بي أو هي المفتاحين، في عنا ال محل الفاز، وفي عنا مخرجين عبارة عن مفتاحين. تابع إلى الدوسة سي مشان أكمل الخطوط ووصل مباشرة. الدوسة سي أو المآخذ دائما بتاخد 3 الخطوط الرئيسية مباشرة، ما بيحتاج الواحد يفكر فيها. وبوصل مباشر خط الفاز، خط البارد، وخط الحماية الأرضي. إذا الدوائر تعبر عن الدائرة الكهربائية غير مكتملة، طبعا غير مكتملة. تابع للدوسة دي، في عنا خط الفاز قلنا عند الخط ال، وفي عنا مخرجين، واحد اخترناه لونه أبيض، واحد آخر اخترناه لونه رمادي. الفاز الواصل إلى المآخذ أيضا فيني مدده لهون، وخط البارد وخط الحماية الأرضي. ننتقل للدوسة A. ونشوف شو الخطوط المارة إلى جهازي الإنارة. 3 خطوط في كل واحد. خط الطبيعي اللي هو البارد لونه أزرق، وخط الحماية الأرضي لونه أخضر وأصفر، وخط الراجع الأول إذا اخترناه لونه أبيض معناتها الثاني راح يكون رمادي. نرجع للدوسة A ونروح على اللمبة الثانية، أيضا 3 خطوط. قلنا عبارة عن الخط البارد أزرق، وخط الحماية الأرضي أصفر وأخضر، وخط الراجع قلنا اخترناه هنيك أبيض، إذا هون راح نختاره رمادي. وبنرجع للدوسة A وبنكمل التوصيلات. الخط الرئيسي الفاز واصل للمفاتيح حكما. في عنا توصيلات تانية، الخط الأبيض خط الراجع واصل حكما إلى أحد المفتاح، وخط الراجع الآخر رمادي واصل المفتاح الثاني. يبقى عنا 3 خطوط أو 3 نقاط بدنا نوصلها مع بعض. بناخد مساعد عندي الرمادي، عفوا عندي الأرضي والبارد، 4 نقاط. إذا باخد مساعدات ربط. هي البارد لهون، الرئيسي، وإلى المفاتيح أو المآخذ، إضافة إلى الحماية الأرضي. إذا بعد توصيل الخطوط في الدوسة A نذهب إلى التوصيل الكهربائي في الدوسة E. التوصيل عادي، خط البارد وخط الحماية الأرضي وخط
الراجع. ننتقل للدوسة الأخرى، الدوسة دي، وبنوصل الكهرباء أيضا. في عنا الخط البارد، خط الحماية الأرضي، وخط الراجع الرمادي، كان هناك أبيض. هلأ فينا نرجع ونتأكد توصيلاتنا ونتأكد من الزر تيست. تمت الإنارة، إذن التوصيلات سليمة. بتمنى تكونوا استفدتوا، وإن شاء الله بالمرة القادمة رح نعمل تجربة جديدة بإذن الله.